let us first and foremost accept ourselves as students. This is what can unite us. Yoruba cannot unite us. Africanism that is opposed to Arab to Yoruba cannot unite us. Islam cannot unite us. Christianity cannot unite us, but Sudanism can unite us. For it is a let us also drop these crazy ideas that we must all be Arabs. Even God will not accept this. That made the Nuba, that made the Fool, that made the Dinka, that made the Nubians, that made the Bija, that made the Shulub, that made all the 500 different ethnic groups in the Sudan. And who is this to a man? God's creation. This person. I would say it is against God. I will win this case. جون، يا ثورة حدد كل مفاهيم التفكير. جون، يا صخب الموج نزلت سيل واجتاحت يا فطاط التحذير. جون، يا أمل الأمة الراي الخير، يا بطل الأمة القال للناس أبشروا بالخير. كل كلام وقع بالحيل في قلوب الناس، وكل الصدق اللي كان في عيونه تحول ضوء في عيون الناس. الرؤية، الفكرة، الحرة جناحين لما تحلق ما بتنقاس. نحن الأم لو ما فهمت ما بتنساس. أديتنا فهم أبعاده أصيلة وصيغته جميلة، إنه الإنسان بالفعل الهم. ما الإنسان في بلدنا صبح بر التفعيلة وطفح الدم، وليد الواحدة قدر متشابي الشيء اللي تقيلة. يا ريحة الغابة وهاي الشمس، يا طعم الأرض وملح الأرض وصلو النفس. اتغربت كثير ورجعت، اديتنا قلب بنبض جديد، رجعت معاك للوطن الحس. جيتنا تمام في الوقت الصح في ليلة العرس. الناس التاعت وما مستوعبة عمق الدرس. اتغربت كثير ورجعت، وقلت خلاص بتدور تنجم. مديت يديك وطرت حمامة، وطنة وطنة تشابت نامة. أرح في ظل القمراء حاجي، أرح يا ناس نسمر نتلم. مسكت أيادي رفعت أيادي، رسمت معاها علامة النصر. وبقيت الجسر السكة الحرة اللي بها عبرنا لساحة الفكر. جون، يا زمن السافان الرايع، يا ملاد الفكر الحي المتسارع، يا نبض الشارع. نظمت الجوقة، قحت لحون الزمن الضايع. اللحن حزين، رحل الغناي قبال ما يوادع. جون، يا رمز الوطن المارد، يا بركان التنوير، يا أقوى إشارة للتعبير. اديتنا وطن في خرطة جديدة موضحة فيها خطوط السير. قلت الليد لابد تتمد، أفكارنا كبيرة ومن غير حد، مفتوحة على كل الأكوان قدر الإمكان. أنت رشيق زي العصفور في مدن النور، وللأرض دوام عاشق والهان. والوتر كان صامت محزون أصبح فنان. كنت بديع أبدع ما يكون، وكنت أنيق
في بحر اللون. بالدم يا جون حاربت عشان الوحدة تكون، وبالحب يا جون أكدت وجوب حق الإنسان.